بعد الصلاة والسلام على محمد، نبدأ على بركة الله. كنتمنى أن هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الظروف إن شاء الله وأحسن الأحوال. كيف ما كتشوفوا جبت لكم وصفة أو وصفتين فعالتين ضد الزكام ولا للناس اللي كيعانيوا من الكحة، العطيس، ألم في الرأس. هاد الوصفة هذه فعالة جدا، هذه وصفة للكبار، وغندير لكم أيضا وصفة للأطفال. كيف ما كتشوفوا هادو هما المكونات الرئيسيه ديال هاد الوصفه. صراحه هاد الوصفه جربتها المئات ديال المرات، دائما كتجيب لي نتيجه من اول استعمال، كنحس بتحسن. مواد ديالها طبيعيه، وكل ماده غنيه بالفوائد وغنيه بالفيتامينات وكل شيء تعرف هذا الشيء. الليمون، عندنا ليمونه وحده ولا حامضه. كيف ما كتشوفوا هذا راه القرنفل، وغني عن التعريف، فيه بزاف ديال الفوائد. عندنا كاس ديال المياه دافيه. غادي نطحنوا شويه ديال القرنفل ونرجع باش نكمل معكم الوصفه. هانتوما كيف ما كتشوفوا ضروري انه يكون الماء دافي. المهم غادي نستعملوا هذا العصير ديال هاد الحامضه. صراحه البنات راه مني غادي تجربوه هاد الوصفه ان شاء الله غادي تشكروني عليها. بزاف ديال الناس تعانيوا من هاد المرض هذا وتيشروا الادويه وما تيليق ليهمش. هذه وصفه طبيعيه، الا ما نفعتك تغنيك. كيف ما كتشوفوا غادي نديروا حامضه كامله. انا عندي حامضه كبيره، الناس اللي عندهم صغار يديروا جوج. كيف ما كتشوفوا بحال هكا عصروها باش حتى اللب ديالها يهبط. صافي، وغادي نزيدو ملعقه صغيره من هذاك القرنفل بعد ما طحناه. نخلطوا هادشي جيدا، خلوه تقريبا شي 10 ديال الدقائق حتى تتفاعل العناصر مع بعضياتها، وان شاء الله تشربوه بالصحه والعافيه. هاد العصير البنات راه فعال جدا، راه وصفه رائعه، ما غادي تبقاوش تستغناو عليها نهائيا. المهم هذه وصفه للناس الكبار. غادي نشارك معكم وصفه ديال الوليدات الصغار حتى هي بنفس الشيء فعاله. يعني خليكم معايا باش تشوفوا الوصفه الثانيه. بالنسبه لبنات الوصفه ديال الاطفال راه هي هذه المكونات ديالها: الثومه وربع كاس ديال زيت العود. الصراحه هاد الوصفه راه واعره، تنجربها لوليدي دائما. ما تيبغيش يشرب ليا الادويه، ما تيزعمش عليهم، ولكن هاد الوصفه هذه تيشربها وكتعطيه النتيجه. صراحه غير جربوها لوليداتكم وان شاء الله غادي تعجبكم بزاف وما تبقاوش تستغناو عليها. كيف ما كتشوفوا هذه هي الثومه، تكون الثومه حمراء وكبيره بحال هكا. الثومه الحمراء هي اللي فيها الفوائد بزاف. المهم هاد الثومه هذه غادي تقشروها وتقسموها على جوج، ياك كامله تقشروها تغسلوها مزيان وتقسموها على جوج. غتوضعوها في شي كاس، ولا من الاحسن انكم توضعوها في شي قرعه تكون كتسد. مهم باش تبقاو كل مره تعطوا لوليداتكم منها. كيف ما قلت لكم ملي توضعوها في ديك القريعه غتزيدوا عليها 4 كاس ديال الزيت، زيت العود. زيت العود غني عن التعريف بالفوائد ديالو. لا هو ولا الثومه ولا العسل الحر، صراحه هادو مكونات اللي غزالين، صراحه غزالين، وتيساعدوا الوليدات باش يتخلصوا من هذيك داك السعال. مهم ترقدوا هاد الشيء وتخلوه مده تقريبا نصف ساعه حتى يتفاعل داك الشيء، وتولوا تعطوا لوليداتكم. نقطه مهمه: عطوا لوليداتكم نصف ملعقه صغيره في الليل من يبغوا ينعسوا، شربوها ليهم وبالشفاء العاجل ان شاء الله. اللهم يسر، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. ما تنساوش تخلوا لي شي تعليق زوين وشي لايك، والناس اللي ما مشتركينش معايا في القناه يعاودوا يشتركوا معايا. وبالصحه والراحه، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله، وبالشفاء العاجل لجميع المسلمين.